شهر ربيع وافانا أقبل علينا وهنانا. شهر ربيع وافانا أقبل علينا وهنانا. فيه أتانا رسول الله، فيه أتانا رسول الله للدين حقا أهلانا، للدين حقا أهلانا. شهر ربيع وافانا أقبل علينا وهنانا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أحبتي مشاهدي قناة مدني، نرحب بكم مجددا في هذا اللقاء المبارك، حيث تكلمنا في اللقاء الماضي عن كيفية استغلال هذه الفرصة العظيمة أو هذه المناسبة الجليلة، وكيفية الاستعداد لإحياء ذكرى مولد الحبيب صلى الله عليه وسلم. ووقفنا عند قولنا أن في دراسة السيرة فوائد عظيمة جدا ومنافع متعددة، ولعلني أذكركم بشيء منها شحذا للهمم للصبر والمواصلة والعناية بدراسة سيرة سيدنا صلى الله عليه وآله وسلم. من العقلاء من يرى أهمية الاستفادة من المناسبات التاريخية العظيمة في شد انتباه الناس، سواء من الناشئة أو غيرهم، وجذب اهتمامهم إلى أمجاد الإسلام وتاريخ الأمة الإسلامية، وترسيخ قيمها في النفوس عن طريق استعراض تلك الأمجاد. كما أن دراسة السيرة المحمدية والتعرف على مناقبه صلى الله عليه وسلم وأخلاقه ومواقفه على اختلاف أنواعها، إذ هي فرصة لتعليم أبنائنا المنهج الإسلامي القويم. فبذلك نحاول أحبتي أن نقسم السيرة إلى أحداث، كلما كنا في مناسبة حاولنا أن ندرس ونتدارس عنها في تلك الأيام بين الأهل والأصحاب. لذلك أحبتي سأذكر لكم بعض ما جمعت لكم من فوائد دراسة السيرة النبوية الشريفة في مثل هذه الأيام. كلنا يعلم أن نبينا صلى الله عليه وآله وسلم أسوة حسنة للعالمين وقدوة لهم في العقيدة والعبادة والأخلاق، كما قال الله سبحانه وتعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. وتحقيق هذا الائتساء به وسلوك هديه صلى الله تعالى عليه وآله وسلم متوقف على معرفة سيرته وهديه الكريم عليه الصلاة والسلام. فمن فوائد دراسة السيرة النبوية أيها الأحبة أنها تساعدك على فهم كتاب الله سبحانه وتعالى، فقد نزل القرآن الكريم تعقيبا على الأحداث أو تبيينا لإشكال أو ردا على استفسار أو تحليلا لموقف من المواقف، أي من مواقف السيرة، كما حدث في مواقع بدر وأحد والأحزاب وتبوك، وكما حدث في صلح الحديبية وحادثة الإفك وغيرها من الحوادث والمشاهدات، لأن حياته عليه الصلاة والسلام كلها تطبيق للقرآن وعمل به. ولما سئلت أم المؤمنين عائشة رضي الله تعالى عنها عن خلقه عليه الصلاة والسلام قالت: كان خلقه القرآن
صلوات ربي وسلامه عليه. لذا أحبتي، قراءتك أخي المسلم لهذه المواقف من السيرة تساعدك على فهم ملابسات الحدث وخلفيات الموقف وطبيعته من الناحية المكانية والزمانية، وكذلك تعينك على فهم السنة، لأنه أحيانا ترد مواقف السيرة في كتب الحديث بشكل مختصر جدا، وأحيانا يذكر أصحاب المتون موقفا أو موقفين في غزوة كاملة، الأمر الذي يدفع القارئ إلى مطالعة السيرة النبوية للفهم والوقوف على ما لم يفهمه، فذلك يعينه على فهم الحديث. وكذلك سيرة النبي صلى الله عليه وسلم وهديه القويم يعد ميزانا توزن فيه الأعمال، فما كان منها موافقا لهديه وسلوكه عليه الصلاة والسلام فهو المقبول، وما كان منها ليس موافقا لهديه عليه الصلاة والسلام ولسلوكه فهو المردود. إذن أحبتي، دراسة السيرة تساعدنا على فهم العقيدة الإسلامية بطريقة عملية من خلال السلوك العملي للنبي صلى الله عليه وسلم عبر مسيرته الحافلة بمواقف الإيمان والثبات في مواجهة المحن والإيذاء والمساومات. فائدة أخرى أحبتي لدراسة سيرة نبينا صلى الله عليه وسلم، إذ أنها باب من أبواب زيادة الإيمان وتقويته، فمعرفة الرسول صلى الله عليه وسلم ومعرفة هديه وآدابه وأخلاقه موجبة لزيادة الإيمان في حق المؤمن. وكم من أقوام دخلوا في دين الله سبحانه وتعالى من خلال وقوفهم على سيرة النبي صلى الله عليه وسلم وآدابه الكاملة وأخلاقه الفاضلة ومعاملاته العظيمة صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه. وكما ذكرت أحبتي، دراسة السيرة فيها تعليم للنهج الصحيح في الدعوة إلى الله على بصيرة، والدعاة إلى الله سبحانه وتعالى حقا هم أهل الدراية بهديه ونهجه وسيرته صلى الله عليه وسلم. وقد قال الله سبحانه وتعالى: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني. فالسيرة النبوية مشتملة على أخلاقه وآدابه وتعاملاته ولين جانبه ورفقه صلى الله عليه وسلم. ومن فوائد دراسة سيرة النبي عليه الصلاة والسلام حصول السعادة، بل إن السعادة متوقفة على معرفة هدي الحبيب صلى الله عليه وسلم، فلا سعادة إلا بسلوك نهجه ولزوم هديه صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله. إذن أحبتي، للحديث بقية عن كيفية التطبيق والاستفادة من السيرة النبوية العطرة، سندرسها سويا في اللقاء القادم إن شاء الله تعالى. وإلى ذلكم الحين نترككم بحفظ الله ورعايته. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد صلى الله عليه وآله وسلم. شهر ربيع وافانا أقبل علينا وهنانا. شهر ربيع وافانا أقبل علينا وهنانا. فيه أتانا رسول الله، فيه أتانا رسول الله للدين حقا أهدانا، للدين حقا أهدانا. شهر ربيع وافانا أقبل علينا